شي حاجه. اقسم بالله كنت نصلي، قسما بالله خي صاوب وانصاف، كنت نصلي وكندعي باش انني نتلاقى معاه، قسما بالله لا كندعي. كنشكروا صاحب السمو الشيخ. السلام عليكم الاخوان، هذا الفيديو هذا غادي يفرحكم كاملين وغيفرح المغاربة كاملين، وحتى انا فرحان وخويا عادل فرحان وكل شيء فرحان الحمد لله. تنشكروا واحد الشخصية مشهورة غادي تعرفوها دابا ان شاء الله باذن الله. اليوم معايا خويا عادل وغادي يحكي لينا كيفاش دازت الامور بعد الفيديو، شحال اتصلوا به ديال الناس، شكون اللي اتصل به، الشخصية معروفة ديال بصح. الله يجازيهم بخير. خويا عادل، كيف السلام عليكم خويا صواب، بخير. كي داير؟ بخير. هاد الابتسامة هي اللي كنا باغيين، هي طالعه دابا الحمد لله على وجهه. الحمد لله، ربي كبير اخويا صواب، ربي كبير. الحمد لله. هاد الابتسامة والله الا يعني من القلب الخالص، ما كنتش منتظر هاد الشيء، والله ما كنت منتظره. يعني الحمد لله، تنشكر الجالية المغربية المقيمه في الخارج، وكنشكر المغاربة بزاف بزاف، وكنقول لهم الله يرحم لكم الوالدين والله يخلي لكم وليداتكم. يعني كلشي اخويا صواب تعاطف معايا، كلشي تساعد معايا. كاين اللي مسكين، كاين اللي كيصوني ليا كيبكي وما عندوش، كيبكي مسكين باغي يعاونني وما عندوش. سبحان الله. وكاين اللي كيكون مريض في السبيطار كيصوني ليا وكيعاونني. يعني سبحان الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. وفرحوني بزاف، يعني والله ما كنت منتظر هادشي، قسما بالله ما كنت منتظر هادشي، يعني بما فيه الكفاية الحمد لله. فرحت وتا والديا ما قداتهم فرحه، تعاونوا معايا الناس بزاف، كنشكرهم بزاف بزاف، كنقول لهم الله يرحم لكم والدين والله يخلي لكم وليداتكم وما يعز عليكم. يعني اخوتنا المسلمين اللي خارج المغرب وداخل المغرب، وشكرا بزاف. يعني من هذا الشيء اخويا تيدل بان الجمهور ديالي الحمد لله، الحمد جمهور ناس زوينين طيبين لله والله. وقلبهم زوين وتيتحانوا مع خوتهم المسلمين وتيتعاطفوا الحمد لله. يعني كانوا بزاف ديال الاتصالات من الخارج، يعني من اوروبا بزاف بزاف ومن امريكا وكندا. بزاف. واللي فاجئني هو كنت جاتني واحد المكالمة خي صواب، مكالمة من عند شخصيات كبار اماراتيين، يعني واتصلوا بيا ورسلوا لي المرسول ديالهم، جا داني من الدار من عند الخوادريه داني، ما كنتش منتظر هذاك الشيء. يعني دخلت واستقبلني واحد الاستقبال، يعني هذا السيد ما خاصنيش نذكره، استقبلني واحد الاستقبال يعني ما كنتش متوقعه، الحمد لله شرفني وكذا وتهلاو فيا الحمد لله، عطاوني الاعانة وعطاني الفلوس الحمد لله. حتى كنت فاجئ عاوتاني بواحد الاتصال اخر الغد ليه، جاني الغد ليه ثاني، كنت مشيت لواحد عند واحد السيد تا هو شخصية كبيرة من الامارات اللي توصل ليا عليه على حساب، فاجئني بالله راه قال لي هذا الرجل اصطناعيه ان شاء الله صافي يكون هاني من جهته. يعني حسب الغرض مقضي. حسب الغرض مقضي، يعني ما قداتنيش الفرحة، يعني الحمد لله داك السيد فرحني بما فيه الكفاية. وانا فاش اتصلوا به هوايا، يعني اتصلوا بيا باش ناكد لهم الامر بان راه خويا عادي راه déjà راه محتاج، وما صورت معاه حتى عرفتو راه محتاج، يعني لا في السكن فين ساكن، لا بالنسبة للحالة المادية العائلية بانهم راه محتاجين ديال بصح، يعني راه ناس بسطاء وفقراء والحمد لله ربي كبير. اكدت لهم بان خويا عادل راه محتاج وعطيتهم ال devis وصافطوا السيد كلفوه، جا من الرباط حتى لعند السيد دالي شاك فيه 4.5 مليون، 4.5 مليون. وتهلاو بنتي خلينا نصورها، وتهلاو حتى بخويا عادل فاش مشى عندهم ماديا، وواحد المونه حتى هي الله يجازيهم بخير، يعني ماديا ومعنويا الله يجازيهم بخير. وتنشكروا شكر جزيلا، تنشكروا صاحب السمو الشيخ بن راشد النعيمي حاكم عجمان بدولة الإمارات المتحدة العربية، تنشكروه شكر جزيلا، هو اللي تكلف ليه بهذا الأمر. وتنشكروا هذوك الناس اللي تهلاو فيه في الرباط، ناس مجهولين ما بغاوش يذكر اسم ديالهم، الله يجازيهم بخير. وانا تنشكر صاحب السمو الشيخ بن راشد النعيمي الله يجازيه بخير، وشكرا على هذه الالتفاته، لانه هو مسلم وحس بخوته المسلمين وحس بعادل المغربي كانه هو اخوهم، وحنا اخوه في الاسلام الحمد لله. والحمد لله على نعمه الاسلام اللي تتكون في كل مسلم تتكون في قلبه واحد الذرة ديال الايمان، يا سلام الحمد لله رب العالمين. وكنبغي نشكر خويا صواب بزاف، يعني عادي. كل ما كانش هو يعني ما غاديش يعني تعرفوني ولا تواصلوا معايا. يعني الحمد لله رغم كذلك جمعت واحد المبلغ الحمد لله. وكنتظر ان شاء الله باش ندير ان شاء الله شي projet، وغيوقف معايا الاخ صواب ان شاء الله. كندير هذاك ال projet والحمد لله غيوقف معايا، يعني تنولي بخير على خير الحمد لله. وكاينه شي حاجة ان شاء الله موفره ان شاء الله، تنتمنى ان شاء الله ثانيا نعاون بها الناس المحتاجين. يعني تا هو بغى يزكي على بعض المبالغ اللي جمع، بغى يزكي عليهم ان شاء الله. الله يثبت الاجر ان شاء الله اخويا صواب، وتنبغي نشكرك. هادو هما ولاد الشعب. شوف شوف باش هادو هما ولاد الشعب. شوف ها انت، الله يجمع واحد البركة. ها هو فكر في الناس اللي بحالو محتاجين اكثر من اخي صواب، ماشي غير انا. كاين اللي ما لاقي عشا ليلة، مازال انا راه كنت كندور وكذا، يعني رغم يعني كنت نديباني راسي كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل. وكاين شي حالات، كاين اللي ما كيمشيش، كاين اللي مسكين عنده مثلا ثلاثة الدراري معاقين. خويا عادل، تيوصلوني بعض الرسائل. علاش حنا درنا هاد الجمعية وبغينا نخدموا، تيوصلوني شي بعض الناس اقسم بالله العظيم الا النفسية ديالي تتمرض فاش نشوف هذوك الحالات. راه تشوف بنادم، تتقول الحمد لله والحمد لله على كل حال. راه كاينين شي ناس يوصلوني اقسم بالله راه غير هما بعاد عليا. دابا مع كيما عرفتي اخويا، جيت عندك في موطور، راه كانت عندي السيارة وبعت عندي موطور. راه كاينين شي حالات في اماكن بعيدة نائية، ولا كيش يقولوا لها بعيدة بزاف. دابا ان شاء الله غير باذن الله نهار غيركب الرجيله غنتبع المراحل مع من الاول حتى الاخر. غادي نهزو ان شاء الله، غنمشي نكري طوموبيله وغنهزك غنديك حتى لبن كرير وغنديوه، غتشوفوا فرحه والديه. ومع ذلك غادي نوصل لكم فين ساكن. تنتمنى ان شاء الله تحسن الوضعية ديال السكن ديالو. هو مسكين غير جمع واحد البركة، صافط الوالدية قال لهم تخلصوا الكريدي ديال مول الحانوت. شوف سبحان الله العظيم، شو قلبه تيفكر في والديه. الحمد لله كريديات هما كريديات هما، ولكن الحمد لله دابا، ولكن الحمد لله الوضعية بدات تتحسن الحمد لله. والله الا كتحسن، ربي كبير، ربي كبير اخويا صواب والله قسما بالله. غير انسان شوف فاش يفيق، يعني ناس هو يفيق مع الصباح يلقى راسو يحمد ربي ويشكر. والصلاة هي كل شيء. يعني الصلاة لما كانت الصلاة راه ما عندك حتى شي حاجة. اقسم بالله كنت نصلي قسما بالله خي صواب، وأنا نصيب كنت نصلي وكندعي باش انني نتلاقى معاه. قسما بالله لا كندعي كنقول يا ربي تحقق لي الامنية نتلاقى مع الاخ صواب. ها انت باش نشرح لك واحد القضية، هذا الشيء كامل بفضل الله عز وجل، ثم نقدر نقول لك بفضل عبد ربي الضعيف، ثم بفضل المحسنين الحمد لله، والناس اللي بارطاجاو الفيديو والناس اللي تيتفرجوا. فهمتوا اخوان؟ انا داكشي اللي درت، حاولت صورت معاه وحاولت نوصل الرسالة ديالو، حطيت الرقم الهاتف ديالو هو، ما حطيتش ديالي، حطيت الرقم الهاتف ديالو هو باش الناس يتواصلوا معاه هو. ولكن ان شاء الله باذن الله الفيديوهات القادمة غيوليو واحد جوج ارقام ديال الجمعية ان شاء الله ديالي اللي صوبت انا والصديق اللي معايا والسيدة، باش ان شاء الله نبداو اللي قدينا عليه نعاونوا الناس. وان شاء الله غنبداو نحاولوا نمشيو للجنوب ونمشيو للجبال ونمشيو نعاونوا هاد الناس اللي ما تتوصلش الرسالة ديالهم، خاص يوصلها لهم ان شاء الله باذن الله. وانا بغيتك ضروري ان شاء الله تعيش معايا الجو شي نهار، تمشي معايا شي عمل بحال هذا باش انت يبقى مغروس فوق هذاك العين الراس، المساعدة ديال خوك المسلم. كيبقى فيا بنادم انا كنقسم اللي كاين والله. شكرا لكم جميعا، تنشكركم وتنشكروا متتبعينا الكرام، والشكر جزيل اخواننا في الامارات. وشكرا نعاود نقولها، شكرا صاحب السمو الشيخ بن راشد نعيمي، الله يجازيه بخير، شكرا له. تهلاو في خويا عادل، الله يا خويا عادل الا فرحان، انا فرحان شوف والله العظيم الاخوان الا فرحان. الناس اللي تيغلطوا في حقي الله يسامحكم والعواشر هذه. واش اخويا انا خديت شي مقابل من هذا الشيء؟ المقابل ديالي، المقابل ديالي هو مع الله عز وجل. المقابل عبد السلام، المقابل ديالي هو ان ندير الرضا الحمد لله، ندير حسنات مع الله عز وجل. انا عندي الغرض نبني لهيه، ما نبنيش هنايا، انا باغي نبني لهيه. وحنا كلنا جنائز مؤجلة، كلنا غير دايزين في الدنيا. ونتمنى اي واحد يقدر يدير الخير يديرو، محدك باقي على قيد الحياة. تبارك الله عليكم والله يجازيكم بخير. اخر كلمة خويا عادل. اخر كلمة والله الا يعني قلت لكم ما كنتش منتظر هادشي، وفرحان بزاف وكنشكركم بزاف، والله يرحم لكم الوالدين والله يخلي لكم ما عز عليكم كاملين. وما تنساوش واحد القضية، راه ما غاديش نتفاك معاه، يركب الرجل ونديه يشوف والديه، ومن بعد فاش غادي نجيو عاد تبدا الخدمة ديال بصح، وعاد غنحطوا ال projet ديال خويا عادل، وغادي يعرفوا المغرب كامل وكلشي غيجي يشتري من عنده ان شاء الله. السلام عليكم.